السلام عليكم خوتي المغاربه، عيدكم مبارك سعيد. كما كتشوفوا اليوم حنا في مدينة الناظور بعد الغضب اللي كان ديال السبت والاطنان اللي جمعوهم هاد عمال النظافة بدراعهم وبكتافهم. النتيجة راه باينة في المدينه، ولله الحمد خدام دار اكثر من جهده، واليوم راه كيتسنى الجزاء ديالو اللي حنا متاكدين بانه لا الشركة ولا المجلس البلدي ولا عماله اقليم الناظور غيديروا الحل لهاد العمال هادو وغيفرحوهم باش وعدوهم، باش ان شاء الله الصفقة الجاية نزيدوا بهاد المدينة لقدام، لا بالمدينة ولا بالعمال. هذا هو الدور ديالنا وهذا هو الهدف ديالنا، وباذن الله عندنا الثقة التامة الله سبحانه وتعالى ولا في هاد المسؤولين اللي كاين في هذه المدينة انهم غادي يكملوا معنا، وبالاخص وزارة الداخلية اللي غادي توافق وغتسني على ديك الزيادة اللي كيطلبوها هاد ال ouvriers هادو. وكما تلاحظون راه 4 ايام والناس ما ناعسه، اقسم بالله 4 ايام والناس كتقاتل وكتموت من اجل باش المدينة ديالهم تصبح في احسن حله. السلام عليكم. النتيجة راها واضحة بين عينيكم، والمواطن راه كيشوف كل شيء، راه حتى شي حاجة ما مخفيه. كنتمنى تدعمونا بشي تعاليق ايجابية وتبارطاجيو معكم هذا الفيديو، والسلام عليكم. كما كتشوفوا راه دابا راه 2:30 ديال الليل، وراني انا والاصدقاء والاخوان والاطر والمراقبين، يعني الشركة كاملة راه قايمة بالمجهود ودايره داكشي اللي عليها باش ان شاء الله غدا عيد الفطر غتصبح المدينة في احسن حله ونكونوا عند حسن الظن ديال الجميع. كما كتشوفوا ربي العالمين رزقنا بهاد الشتاء هادي الحمد لله، لا عتينا على قد نفع، وان شاء الله كنتمنى دعيو معنا، راه المجهود راه ربي اللي شاهد علينا، والمواطنين راه كيشوفوا في كل شيء. ان شاء الله غير في الصباح هذا ديال العيد غتصبح المدينة نقية باذن الله وبتوفيق من الله. واللي عزاز عليه عمال النظافة يشارك هذا الفيديو، والسلام عليكم.